Bonsoir, bonjour mes amis, السلام عليكم. اليوم رانا le 15 mai 2022، وشفتوا البارح في الوطن وسمعتوا كاع الخبر على سيدهم سيدي سعيد الخامج الأكبر، واحد من الرؤوس العصابة، من أكبر الرؤوس تاع العصابة. هذا تشوفوا فيه أكثر من les généraux وأكثر من مانيش عارف شكون. هذا الخابط الكبير اللي في العصابة والشيات تاع بوتفليقه. وشتو واش دار؟ خي شتو ما يخبي ما والو، وجهه صحيح ويهضر ويقول له، ويهضر للعمال ما قبل ال quatrième mandat، ما قبل ال cinquième mandat، يدير في la campagne تاع بوتفليقه وخوف كاع الناس. قال لهم لا حبيتو نوليو les années la décennie noire، les usines يتحرقوا وكذا، ما تفوتوش بوتفليقه. الشماتة هذا، وربي ربي وعذبه على حساب الكذب تاعو والتنوفيق والسرقة. هاي les cancéreux، هذا cancéreux، و tôt ou tard يعقب جهنم ما شاء الله. mais هاو دوكا العدالة كي ولات، العدالة دوك تخدم، والعدالة راهي الحق libre. وانا راني n'observe العدالة بيخدموا les jeunes تاعنا travaillent dès que في un dossier يبان لهم كاش حاجة، ما يستعرفوا باللي هذا كبير ولا مش كبير ولا protégé ou pas protégé. Donc هذا بكري il était protégé، وشفتو في l'affaire خليفة كيفاش خرج هو وهذاك ابو جرة السلطاني، حطوا الدراهم تاع العمال عند الخليفة، وهما ils ont bénéficié ب les cartes هذوك تاع les cartes crédit à l'étranger و les voyages بالطيارة. الحاصل ils en ont profité وشالوا هذا ال tribunal، ويهضر ما خافش، جا وقال لهم j'assume، j'assume. Donc ها هو دوكا طاح في الفخ dans une affaire de corruption، de détournement d'argent، هو ولادو، هو ولادو، parce que هذا 25 سنة وقيلا هو la tête تاع l'UGTA، وال UGTA دراهم كبار فيها. هذه l'UGTA كاين بزاف الناس ما يعرفوش بلي l'UGTA، يا حسرة يا حسرة واش فيها الدراهم à travers ses structures، زعما العمال، mais هما ودوا في الدراهم هذا وجماعه واحد اخرين كانوا معاه، وشربها l'enquête تجبدهم. Donc il est en mandat de dépôt. انا ça m'a fait vraiment plaisir، فرحت franchement، فرحت كي داوه وبيت في الحبس. ان شاء الله يتلاقى بالسعيد بوتفليقه اللي كان يتلاقى به ويضحكوا ويحكي له في النكتات وقدامه يسلم عليه، والحاصل وهو وعلي حداد اللي داروا، هو particulièrement هذا وعلي حداد اللي داروا بالسعيد بوتفليقه. هذاك المخلوق كلاولو مخو، ما عندوش تجربه وما يعرفش، ما يعرفش، ما عنده. Mais هذا c'est un vieux roublard، هذا c'est un vieux roublard تاع la politique وتاع التنوفيق وتاع الكذب. C'est un menteur، هذا c'est un très grand menteur. Donc ما قبل يتحاسب في الاخرة، هاو جاب له ربي يتحاسب في الارض قبل، وان شاء الله il le paiera cher avec surtout la saisie de ses biens هنا وفي الخارج، parce que هو شاري في فرنسا، شاري مش عارف الاسم اللي دارهم عليه من دار les biens تاعو على ولادو sûrement، mais شاري un très très joli pavillon ولا دار في باري. منين جاب الدراهم؟ منين جاب الدراهم؟ Donc voilà، هذا فرع الشعب. نقول لك انا من البارح علاش ما درتش la vidéo؟ خرج البارح، انا الخبر سمعته نهار الخميس l'après-midi، خرج باللي il a été راحوا ليه للدار وداو عند ال juge d'instruction، حقق معاه وداكو. انا سمعنا حنايا. Officiellement في الوطن. Donc le samedi matin خرجت وخليتها حتى اليوم درت la vidéo باش نعرف واش يخمو les Algériens تاعنا تاع القهاوي. كاين يقول لك bon غير هذا السينما، دوك يطلقوا، دوك يخرج parce que هكا. كاين يقول لك non، فرحوا، mais la majorité فرحوا كي داوه، y compris العمال، y compris العمال، parce que ما دار لهم والو، هذا ما دار لهم والو. في نهار كان المعلم تاع ال syndicat ويخالط في السعيد بوتفليقه، هواش pratiquement très proche للسعيد، والعمال تحاوزوا والوزينات غلقوا الشركات. Il a participé هو مع علي حداد و ال patronat باش يكوليو شركات وطنية وداوهم les patrons. خلي بالكم comment ça s'est passé. ومن بعد باعوهم، داوهم ال patronat هو اللي داهم بالدولار symbolique، c'est-à-dire تدي انت عقار، des usines عندهم العقار، خلينا من ال matériel اللي داخل ولا ça ne vaut pas. هما داوهم على جال les terres. Ils ont غلقوا des entreprises، ومن بعد عطاو les liquidateurs، خلصوا العمال un mois في العام تاعهم ساكن وطيشوهم برا، ومن بعد ils ont vendu وداهم غير هما. يا l'ex-ministre هذاك اللي جابو بوتفليقه، هذاك تاع les réformes je sais pas quoi، هو اللي باع كلشي. وهذا سيدي سعيد معاه مع ال patronat، parce que ولا يقعد معاهم هذا، ولا ما ولا ال syndicat تاع العمال ولا ال syndicat تاع ال patronat. هذا يضرب plus على المعلمين que انا شفت غير غادي يتلاقى مع حداد في الحبس، حداد وتحكوا. ماذا بيا، والله ماذا بيا يديروهم dans une salle، ils vont se rappeler واش كانوا يديروا بكري. En tout cas خامج كبير هذا، c'est une très bonne chose الشهداء للناس الزواليه اللي خدعهم هذا سيدي سعيد. كان يروح منا في وقت la campagne ويديروا الموسيقى تاع زويت رويت ويشطح، يشطح مع des femmes، يشطح ولابس الجين وداير الكسكيطه. Mais انا le premier اللي سميتو dans les vidéos تاوعي le syndicaliste milliardaire. À l'époque كي كان secrétaire général les dernières مع نهار ما قبل يروح بوتفليقه، c'était déjà milliardaire هنا وفي الخارج، beaucoup plus في الخارج، parce que la famille تاعو كاع ما عايشين به. هو غير جا، مش عارف كيف جا، وداروا له l'ISTN، l'interdiction de sortie du territoire. الحق l'aéroport، قالوا له هيا ولي. ايه بدا تما في l'aéroport دار سينما. قالوا les policiers: سيد سعيد، حنا جانا التيلاكس، حنا نخدمو خدمتنا، روح تشوف les autorités supérieures، قول لهم هذا واش راك تقول، ما انت ما تهدرش انا في l'aéroport. قالوا له روح قول لهم بلي راكم شريتوها لي parce que j'ai défendu les travailleurs. انت tu as défendu les travailleurs تاعك، j'étais contre، défendu على les travailleurs. Bon, c'est une très bonne nouvelle يا جماعه، لازم كاع نفرحوا، وان شاء الله يرشى في الحبس comme il est cancéreux، ان شاء الله يموت في الحبس. هاي السلام عليكم.